روتيني وياكم تنظيف غسل، افتر بالمطابخ ودفاع تعرفون لحد الآن ما مختارة الديكور، فخليكم ويانا. مساء الخير ورمضان كريم عليكم إن شاء الله يا ربي، إن شاء الله يوفقكم إن شاء الله. خامس يوم من رمضان إن شاء الله يكون عليكم خير وسلامة. طبعا صار لنا هاي تقريبا من بداية رمضان ندور ديكور للمطبخ، والصراحة ما قاعد يرهم عندي شي ولا حتى اللون. أنا ما أريد أخسر فلوس، يعني شلون المطبخ لازم هماتين نجيبه نفس اللون اللي عندي، وانا بعد ما اريد اللون اللي عندي اريد من عنده بس شنو يكون افتح. فهنايا الشركة هذه بالجامعة البنية المهندسة حكى وياها وانطتها مواصفات كل الزينة والحكي، لكن من رحنا هناك يختلف الامر. البنية ما كانت موجودة، فلقينا اللي موجودين فالاسعار طلعت خيالية تختلف عن البنية، بالرغم ان البنية خابرت قاعد تجون باي شركة ثانية عندي غير الشركة هاي وما راح يصير خاطركم الا طيب. فبعدين احنا طلعنا للاعلام لقينا هناك 201 دا يسووا هنا ان شاء الله راح اقول لكم عليه، والسعر مالته كلش مناسب. بس خلينا نشوف لحد الان دفعت عربوناني بس لا مختار اللون ولا حتى الديكور وحايرة. هنا بديت احضر الفطور. طبعا هذا رطب اني مجففته، مجففته مفرزته، هو عادي يتجفف او يتفرز. هذه هنا استفادينا منها صلاحيات مخلي بيها الشربت كلش حلو منظرها. هماتين على الفطور، هاي الشغلات اللي اشتريناها. طبعا شوف الرطب طلع مثل ما هو. هماتين هذا التمر سويته التمر العادي وخلينا وياه سمسم، وهذا بالتمرية يساهمكم مليون ألف عافية. وإذا صايمين ديروا بالكم للطعام. شنو إذا صايمين؟ طبعا هم صايمين، قصدي يعني إذا جوعانين، مرات التعبير يخون. طبعا هذا الكاونتر صار لي ساعة ادور على اسمه ما عرفته والله، تاه من عندي. هاي هنا سويت طبعا كلش فادتني التفريزات مالت اللحم والدجاج. هاي سويت دجاج احمر. بنات شوفوا التمن انتم مسوونه ابيض، فخلوا وياه ورق قار وهيل وعودين او 3 مالت قرنفل، يطلع التمن نفس التمن اللي نسوي مالت المندي او اي تمن، يطلع ما ينشبع من عندنا. هاي لا تقولن تمن ابيض. هاي شاربه خليت عليها شويه كرفس، كل شو ما نخلي وياها بس العدس وشويه كرفس، ومرات اخلي شويه شعريه او ما اخلي. طبعا يصير التمن شقلكم ما ينشبع من عندنا نهائيا. والله قبل ما كنت اخلى عليه وابد مو طيب التمن، فهنايا كلش طيب. هذه هنايا هم زينة رمضان، وهذه هماتين علقت هنايا بالاستقبال. يعني البيت سويت بكل مكان به زينة او رمضان. طبعا راح يتغير كليته البيت، الديكور مالته راح اشيل هذا بالمطبخ. الديكور هنايا خلصت انا الطبخ وكملت وطلعت وين للحديقة. طبعا راح يعني الصراحة خلال هذه الايام راح اغيره كليته، السيراميك كليته راح اشيله من البيت نهائيا. وهذا مالت المطبخ هماتين راح اشيله، هذا الباب مالت الخشب وكليته، لان ما قاعد يخليني اختار اي شيء الديكور اللي عندي. فاني دافعه فلوس دافعه، خلاص قلت خلينا اغير كلية البيت. هاي هنا الحديقة شوفوها ما شاء الله تخبل. طبعا بعت الكاونتر ب450، هو نفسي تاب المطابخ اخذها ب450. وهاي الحديقة ما شاء الله شلون طاقة. هنايا غسلتها ورشيتها مويه، ومرات اسقي ومرات ارش. يعني مرات من القى التربة جافة مالتها لا اسقيها، واذا القى لا التربة مالتها يعني بيها يعني خضارية لا بس ارشنها. هاي هنايا هماتين شغلت الشلال وياكم. طبعا هنا عندي كم بزونة انا طالعتهن برا، وهاي هنايا هماتين مقلمتها لان منها هيك هماتين تقليم، وواحد اذا تريدون يعني تنقلون نقلوا، لان انا نقلت والله وطلعت حتى الجذور وبدون ما تموت ولا زرعايه. ليش؟ لانه هو بهذه الاشهر خاصة الشهر الاول والثاني، الثاني والثالث ماكو هيك والله. طبعا ايش قد يعني شلت يعني زرعات نقلتهن، والله بغت بس الجذور وزرعتهن والحمد لله. خاصة خوب الياس بسرعة يموت اذا واحد يشيله ببقية الاوقات. وهنا طبعا زرعت الكرفس، وهاي هماتين مش مشاية صارت جنة شوفوها. والكرفش كرفش والله ولا احذفه خلاص كرفش. وهسه خلونا نطلع من الكرفش
والله. وخلونا هنا طبعا أنا أنظف، قلت لكم يعني مرات أنا مخلي قطط هنا، بس إذا ألقى يعني التربة يابسة لا أسقيها، لأن هنا هم بدت ترى الجو كلش يعني حر الصراحة، وحتى والله يعني كلش حارة. آه، طبعا أتذكر العلسة، طبعا التفريزات كلش والله مالت اللحم والدجاج كلش فادتني بعد ما خلصنا من التفليت. شنو القصة اللي أنا صايمة يا معودين، والله صايمة يعني يعلس هواية. فهواي من البنات من المتابعات والله العظيم دائما يطلبون من عندي كبة مالت شو اسمه مال البرغل، طبعا يقولون ما تنجح بدينا، أنا سويتها على البيت يعني على مود شنو قدام عيونكم تشوفوها، اللي يريد يشوفها بالبيت، هم ما خليتها كلش طويلة على مود راسا تشوفوها. بس سويت يعني شلون، بس عجنتها قدامكم وطفيت البث فشوفوها. هنا خليت أنا حشوة، سويت طبعا خلوا وياها باقيلا تطلع تفلش يعني تجنن تطلع. أنا هنا خليت اللحم بس بدون أي دهن، بس مجرد مسحته للطاوة وحمسته للحم شوية، وخليت بعدين هماتين البصل هنا بالنص سويت له هنا أنا حفرة. حطينا شنو شو اسمه مالت اللحم الدهن ينحمس شوية يعني يشوح يشوح والله ياخذوها علسات. هاي هنايا هماتين خليت الشربت بهذه كلش حلوة وكلش يعني فشي حلو منظرها على السفرة، وبنفس الوقت يعني هماتين يعني شلون تدخل بالثلاجة باعوها يعني مو كبيرة كلش وما تدخل للثلاجة. هنا الثلاجة منظفتها ومرتبتها وطلعت هاي الخضروات، هاي طبعا نجيبها من الحديقة بس ما لي خلق اكلهن راح اشمرهن الصراحة. هنا كلش حبوا عندي سمبوسة او ورق البورق لين كلش طيبة يعني الكل اتفق عليها. خليت عليه بس الكركم وفلفل اسود، انا جبت طبعا بهارات عود مال شو اسمه مال كبة، بس لقيتهن ابد ما بيهن حرارة شمرتهن الصراحة. طبعا تريدوها هشة خلوا وياها سميد البقلاوة تكون كلش هشة. طبعا أنا راح أخذكم المجمع، هذا المجمع طبعا هو كلش مفيد، وبنفس الوقت اللي يعني إذا واحد يروح يشتري لا مو مفيد. مفيد إنه واحد مثلا يريد يجهز مطبخه، يريد يجهز بيته بالأقساط ويدفع أقساط كلش يعني قليل، لكن إذا تشتري هيك كلش غالي. وهذا وين طبعا بكرادة هذا المجمع، وين قرية دجلة يمها. فهسه راح اخذكم وتشوفون الاسعار مالتهم، صح هم دا يبيعوها هيك خياليه، لكن قلت لكم يفيد للي عنده بطاقه او كي كارد مال شو اسمه او المصرف مالت الرافدين. الصراحه على الرشيد ما ينطون، فاحنا احنا يعني الصراحه فقالوا على الرافدين لا فقط، قصدي الرافدين اي والرشيد لا. هذه قرية دجلة وجيتها معلس هنايا. طبعا هنايا هسه رحنا للمجمع راح تشوفون الشغلات. هنايا دخلنا لهذا المجمع هذا بكرادة، هذا يبيع شنو على هذا شو الطباخ بمليون. طبعا هاي هنا يبيع شنو، يبيع على الكي كارد او على يعني شلون يعني بالاقساط، بس شنو فقط مصرف الرافدين. ابو مصطفى عنده مصرف الرشيد، لكن الشغلات كلش غالية وخيالية، لكن بنفس الوقت يعني الناس تفيدها انه ياخذون بالقسط اي شغلات للمطابخ للتجهيز البيت هنا بس على مصرف الرافدين. بس ما اعرف شنو الفيلم بينهم. هاي طبعا هذا شوفون ايش قد حلو فانوس، هاي ب 350. هذه هنايا منظر بغداد يجنن، خاصة هاي هنا العمارات كلش احب اصور هنايا من الصراحة، حبيت يعني شلون لعيونكم الحلوة. هاي هنايا راح يخلص الفيديو مالتنا، وهذا الفطور مالت البارحة، وسهمنا وسهمكم مليون ألف عافية. إن شاء الله رمضان عليكم كريم، إن شاء الله يا رب لا تنسونا باللايك. أتمنى والله ذلك ما تنسون نصعد الفيديو. شكرا.